عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أعزائي المشاهدين مع أولى حلقات برنامج دعاة على أبواب. في هذا البرنامج نحاول أن نثبت حقيقة مراجع الشيعة بالفتاوى والتسجيلات، حقيقة مراجع الشيعة بالمستندات والفيديوهات، كل شيء معنا حول هؤلاء المراجع الذين نصبوا أنفسهم أئمة إلى عوام الشيعة المساكين، يسرقون منهم الأموال باسم الخمس، ينشرون الزنا باسم المتعة، ينشرون بينهم الشرك باسم حب آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، يفتون بما يخالف كتاب الله تبارك وتعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ومعنا في هذه الحلقة عقيدة الخميني، هذا الرجل الخميني الذي قد انخدع فيه عوام الشيعة بل وبعض عوام أهل السنة والجماعة، هذا الرجل الذي يعتقد باعتقادات شركية، هذا الرجل الذي سنثبت أنه يعتقد باعتقادات كفرية، هذا الرجل الذي كان رمزا للإرهاب، هذا الرجل الذي كان رمزا للإجرام، هذا الرجل الذي كان رمزا لنشر الفاحشة بين عوام الشيعة، هذا الرجل الذي تسبب في وقوع أكثر من 500,000 لقيط في إيران باسم المتعة الذين جاءوا من نشر الفاحشة. نعم، معنى الخميني هذا وكل شيء سنثبته من كتب الخميني. فالخميني بيعتقد باعتقاد السابقة إن القمر حينما يأتي في وقت معين في مكان معين لا يجوز للشيعي أن هو يفعل بعض الأشياء منها جماع زوجته، ولا يجوز له أن يفعل بعض الأشياء، ويعتقد أن يوجد أيام منحوسة. والإمام علي رضي الله عنه قال في كتابه نهج البلاغة: أيها الناس إياكم وتعلم النجوم إلا ما يهتدى به في بر أو بحر، فإنها تدعو إلى الكهانة، والكاهن ساحر والساحر كافر. فالذي يعتقد بهذه العقيدة فهو يكفر كما قال علي في كتاب نهج البلاغة. فماذا يعتقد الخميني؟ هذا كتاب تحرير الوسيلة المجلد الثاني، في هذا الكتاب يقول الخميني كلام كفري، في هذا الكتاب يقول الخميني كلام شركي. في هذا الكتاب صفحة 219 تعالوا نشوف مع بعض يا شيعة ماذا يقول الخميني. يقول الخميني: ويكره إيقاعه، أي الزواج، ويكره إيقاعه والقمر في برج العقرب، يكره أن الشيعي يتزوج والقمر في برج العقرب، وإيقاعه في محاق الشهر وفي أحد الأيام المنحوسة. الخميني بيعتقد أن في أيام منحوسة، في أيام نحس لا يجوز للشيعة أن يتزوج فيها، في الأيام المنحوسة في كل شهر، المشتهرة في الألسن على الألسن بكوامل الشهر، وهي 7. بيقول في 7 أيام منحوسة، اللي هو يوم 3 ويوم 5 ويوم 13 ويوم 16 ويوم 21 ويوم 24 ويوم 25. هنقلب الصفحة في نفس الكتاب تحرير الوسيلة المجلد الثاني صفحة 220. يقول الخميني: وأما المكروه فيكره الجماع، يكره للشيعي أن هو يجامع زوجته في ليلة خسوف القمر، دي أيام تانية كمان، ويوم كسوف الشمس، ويوم هبوب الريح السوداء والصفراء والزلزلة، وعند غروب الشمس حتى يذهب الشفق، وبعد طلوع الفجر إلى طلوع الشمس، وفي المحاق، وفي أول ليلة من كل شهر ما عدا شهر رمضان، وفي ليلة النصف من كل شهر، وليلة الأربعاء، لأن عندهم يوم الأربعاء يوم نحس مستمر عياذا بالله، وفي ليلة الأضحى والفطر. يعني متى يجامع الشيعي زوجته على كلام هذا الخميني؟ أو متى يتزوج الشيعي ويقع عقد النكاح على كلام هذا الخميني؟ أيضا الخميني بعد اعتقاده بالسابقة وأن الكواكب لها تأثير في جلب السعادة ونفع الإنسان أو دفع الضر كما نحن رأينا الآن في كتاب تحرير الوسيلة المجلد الثاني، أيضا الخميني بيعتقد أول حاجة. الخميني دلوقتي احنا ممكن أي مرجع بيخرج علينا الآن يطلع يقول أنا سيد من آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. طب هل الخميني من آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم؟ الخميني في كتاب شرح دعاء السحر لهذا الخميني، وهذه صورته في هذا الكتاب، الخميني يثبت لنا أنه هندي. ماذا قال الخميني في هذا الكتاب؟ في صفحة 16 في المقدمة بيقول: السيد
روح الله ابن السيد مصطفى الخميني الهندي. فمن أين لكم يا شيعة أنه من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ من أين أتيتم بهذا الكلام؟ في هذا الكتاب، في كتاب شرح دعاء السحر، مليء بالشركيات، مليء بالطمات. يعني الخميني مثلا في هذا الكتاب في صفحة 28 يرى عياذا بالله إن سيدنا علي يقول في هذا الكتاب في شرح دعاء السحر، في هذا الكتاب يقول: أمير المؤمنين قال من قوله: أنا يد الله الباسطة، أنا عين الله الناظرة، إن سيدنا علي عين الله عياذا بالله، وسيدنا علي يد الله. يقول أيضا إن الشيعي يدعو بهذا الدعاء، يقول: أسألك أن، يعني أسأل الله، أسألك أن تجعلني متصفا بصفاتك العليا. الشيعي يدعو الله، يقول له: يا رب أنا أريد أن أكون متصف بصفاتك العليا، متصف بصفات الله. إن كان هذا ليس شرك وكفر فما هو الشرك والكفر؟ في هذا الكتاب أيضا في صفحة 162 الخميني في كتاب شرح دعاء السحر، الخميني بيعتقد أن الله حل في الأئمة عياذا بالله، وهذا كفر وشرك واضح، كما هنبين الآن من فيديو معنا الياسر الخبيث يبين هذا الكلام عن الخميني ويكفره. الخميني يقول هذا المقام للأئمة، يقول هذا مقام ورد، إن لنا مع الله حالات، هو ونحن نحن، وهو نحن ونحن هو. الله حل في الأئمة، وهو نحن، الله نحن، ونحن هو، ونحن الله عياذا بالله. إذا كان هذا ليس شرك وليس كفر، فما هو الشرك والكفر؟ الخميني يعني هذه العقيدة موجودة عند النصارى كما بينا الأول حاجة، عقيدة الموجودة عند الصبائة في كتاب تحرير الوسيلة أن النجوم والكواكب بتنفع وتضر، وما ينفعش شيء في برج العقرب يتزوج أو يعقد النكاح، كما هنشوف فيديو الآن الياسر الخبيث معانا. الخميني العقيدة الثانية، عقيدته هنا تشبه الصبيعة، العقيدة الثانية لنا مع الله حالات، هو ونحن نحن، وهو نحن ونحن هو. هذه تشبه عقيدة النصارى كما جاء في إنجيل يوحنا إصحاح 17-20، يقول: ليكونوا واحد كما أننا نحن واحد، أنا فيهم وأنت في، ليكونوا مكملين إلى واحد. نفس عقيدة الخميني. وأيضا في إنجيل يوحنا في الإصحاح 17-11 يقول المسيح كما افترى النصارى على المسيح وكما افترى الشيعة على علي رضي الله عنه، يقول في إنجيل يوحنا: يا أبت القدوس احفظهم باسمك الذي وهبته لي ليكونوا واحد كما نحن واحد. فالخميني يعتقد أن الله حل في الأئمة، ويعتقد أن الإنسان قد يكون رب كما سنبين الآن من كتبه. وهنرى الآن فيديو لياسر الخبيث يبين أن الخميني يعتقد أن الله حل في البشر وأن كل الله. فهيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا. ماذا يقول الخميني في تعليقاته على شرح فصوص الحكم ومصباح الأنس؟ فصوص الحكم لمن؟ لابن عربي. في الصفحة 98 يقول بالنص، يقول: وهذا من الأسرار التي لا يمكن إفشاء حقيقتها والتصريح بها، فالعالم خيال في خيال ووهم في وهم، ليس في الدار غيره ديار. تأمل تعرف. إذا لم يكن هذا زندقة وكفرا وانحرافا، فأي شيء هو الكفر والانحراف؟ أولا يصرح يقول: ترى هذه أسرار لا يباح إفشاؤها. هذه بحد ذاتها كافية للتجريم، كافية. كما قلت لك منهج الإسلام واضح. أي أحد يقول أسرار وغوامض طلاسم، قل له هذا بعيد عن منهج الإسلام. الأئمة هكذا ربونا علمونا. بعد ذلك يأتي بصريح العبارة يقول: ترى أنا ما أقدر أفشي كل شيء، بس هالشكل إشارة عابرة ترى التي، وهذا من الأسرار التي لا يمكن إفشاء حقيقتها والتصريح بها، فالعالم خيال في خيال. احنا ترى عايشين في خيال. ووهم في وهم. شلون؟ ليس في الدار غيره ديار. كل الله ترى، كلنا الله، كلنا. الكثرة في عين الوحدة والوحدة في عين الكثرة. احنا متكثرون، لكن في كثرتنا ماذا؟ واحد، وهو الله. الكثرة في عين الوحدة والوحدة في عين الكثرة، كلنا الله. العالم خيال في خيال
ووهم في وهم، ليس في الدار غيره ديار، كل الله. الله حل في البشر. ثم يقول ياسر الحبيب عن الخميني: إذا كان الذي يقوله الخميني ليس زندقة وكفر، فما هي الزندقة وما هو الكفر؟ نعم، يعني صدق هذا الكذوب إن فعلا الخميني يكفر بهذه الأقوال. يعني يعتقد الخميني أن الله حل في الأئمة. أيضا في هذا الكتاب، ما زلنا في كتاب شرح دعاء سحر للخميني، في هذا الكتاب في صفحة 98 الخميني يرى الله عياذا بالله إنسان، يرى الله إنسان. في هذا الكتاب الله سبحانه وتعالى قال في سورة الحديد الآية رقم 3: هو الأول والآخر والظاهر والباطن. فمن الأول؟ الله. ومن الآخر؟ الله. ومن الظاهر؟ الله. ومن الباطن؟ الله. لكن الخميني في هذا الكتاب يقول: فالإنسان الكامل جميع سلسلة الوجود، وبه يتم الدائرة، وهو الأول والآخر. اللي مين؟ الإنسان الكامل، وهو الأول والآخر والظاهر والباطن. أيضا نقول له كما قال له ياسر: إذا كان يا خميني هذا ليس زندقة وكفر، فما هي الزندقة وما هي الكفر؟ الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن أم الإنسان؟ فالخميني يعتقد أن الله حل في الأئمة، لنا مع الله حالات، هو ونحن نحن، وهو نحن ونحن هو. في هذا الكتاب أيضا في صفحة 162 بيعتقد الخميني أن علي أيضا في صفحة 28 هنا يعتقد في هذا الكتاب، كتاب شرح دعاء السحر، أن علي يد الله الباسطة. يقول: أنا يد الله الباسطة، أنا عين الله الناظرة، أسألك أن تجعلني متصفا بصفاتك العليا ومظهرا لأسمائك الحسنى. نقول في الختام: ما زالت عقائد الخميني الباطلة موجودة معنا، وما زال كتب الخميني موجودة معنا، ولكن نوجه في نهاية الحلقة نقول تحدي أو استفهام لكل تحدي لكل مراجع الشيعة، لكل حوزات الشيعة، سواء في قم أو النجف أو البحرين أو في أي مكان، نوجه لهم تحدي أن يوافقونا ويأتون إلى شاشة صفا، نتحدهم في سلسلة مناظرات بعنوان عدالة الخميني. لكل من يرى الخميني يصلح أن يكون مرجعا له، لكل من يرى الخميني صاحب الثورة الوثنية التي سنثبتها بهذا صاحب ثورة وثنية ليست ثورة إسلامية، الذي يعتقد أن الكوكب تنفع وتضر، الذي يعتقد أن الأيام فيها أيام نحس وأيام لا يجوز للشيعة أن يقترب من زوجته، الذي يعتقد أن الأئمة ينفعون ويضرون، الذي يعتقد بكل هذه الأشياء. فما هي عقيدته الصحيحة؟ سنثبت في الحلقات القادمة أيضا ضلالات للخميني، ولكن الآن تحدي إلى كل شيعي: إذا كنت تستطيع أن تأتي للمناظرة في إثبات عدالة الخميني على شاشة صفا فمرحبا بك إلى هنا، كي نثبت ضلال هذا الرجل على لسانك وأمام المشاهدين. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.